يلي طلع عباله شي كتير طيب، ما بده شغل كتير، بينعمل تقريبا بثلاث مكونات أساسية. ضروري يحضر هيدا الفيديو ليشوف كيف عملنا هيدي ال tart أو الفطيرة، سموها يلي انتو بدكن اياه. كل يلي بدنا عجينة puff pastry منلاقيها بأي سوبر ماركت، منزيحها بس تزيح بشكل مربع ومنعملها بالنص بالشوكة. إذا بتحبوا بصفار بيضة وشوية حليب ندهن الأطراف ومرش عليهم سكر أسمر، وعلى الفرن الحامي الرف الوسط لتنفخ معنا وتتأمر وتصير بهيدا الشكل. بدنا 300 جرام من أي جبنة كريمية، أنا استعملت rayon roulé بنكهة ال cranberry. شوفوا قلبها كيف في قطع صغيرة من ال cranberries بتجنن، وحطيت عليها مربى التوت. أكيد فيكم تحطوا المربى يلي أنتم بتحبوه، المهم إنه يكون يلبق مع هيدي الجبنة. وبس هيك شوفوا لي هالمنظر، ولا أطيب من هيك. ولدلل حالي زيادة ضفت عليها الكريمة الجاهزة من جرانارولو. شوفوا قد سهل الشغل فيها وقد حلوة للتزيين. جربوها وخبروني، وصحتين.